احمد، اخبارك ايه؟ ايه اللي في ايدك ده؟ الزمالك. ايه؟ الزمالك. وراني كده في الكاميرا. هو انت زملكاوي؟ تحب مين في الزمالك؟ شيكابالا. شيكابالا بس؟ ومين كمان؟ بس. مين؟ وبس. وبس؟ تحب زيزو؟ ايوه. طب ما تقول بحب زيزو. تحب مين؟ زيزو وشيكابالا؟ وانت يا حمدي اهلاوي ولا زملكاوي؟ اهلاوي. تشجع مين في الاهلي؟ امام عاشور. امام عاشور. ايه يا احمد، انت اهلاوي وهو زملكاوي؟ طب انتوا ازاي الاتنين اهلاويه وزملكاويه واصحاب ازاي؟ كل واحد بيشجع ناديه بقى. عادي يا احمد، ما بتزعلوش مع بعض؟ والله. وبتشجعوا المنتخب مع بعض؟ طب يا لو احمد. ده كسب بنشجعه ولو ده كسب بنشجعه. حق احمد؟ ولا انت ما بتحبش الاهلي يا احمد؟ قول الصراحه.